سلام. سلام اختي، حطي التليفون على شي قرعه وجلسي مقاده. حطيه حطيه وخلي يديك هكا. يا بلاتي، واه تسنى، يلا سير الله. كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، انت لاباس؟ عليك؟ والله الا الحمد لله، الله يحفظك. باغا تزوجي، ياك؟ ان شاء الله، حنا كنا باغيين نتزوجوا. سميتي سكينه. سكينه، سكينه، ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ مازال ما جاب الله. ما عمرك ما درتي شي سبب ما؟ واه تيكونوا الاسباب ولكن ما كملش الله. عمرك تخطبتي؟ لا. ما عمرهم جاو خطاب فيك؟ ما عمرهم بغاوك؟ ما عمرهم؟ لا، دعاو فينا وبغاونا وداك الشيء ولكن ما كملش الله. خير. سكينه، شحال في عمرك؟ 31. 31 عام. في ساكنة؟ طاليان. طاليان. فين في طاليان؟ بلاصة؟ كالابريا. كالابريا. جنوب ديال طاليان. هاكاك. آه. و سكينه، اش كديري؟ خدامه؟ كتقراي؟ لا، دابا ما خداماش. كنت خدامه، عندي غير ديبلوم ديال réception d'hôtel وكنخدم réceptionniste ولا hôtesse. مزيان، الله يسر لك. قول لي، ياك ما كدير شي كارو، شي مصيبة كحلة؟ لا. كت لا، اعوذ بالله، لا. الصلاة الحمد لله والصيام اثنين وخميس. ما كتبغيش تقول لي الصراحه؟ والله ما نكذب عليك، واش والله كون كنتي حدايا غتشوف داكشي بعينيك. علاش باينة فيا ولا ما نقولش الصراحه؟ كتصومي الاثنين والخميس؟ الحمد لله. مزيان الشرعاوي، شكرا اختي، الله يتقبل. مزيان، الله يسر. امين لنا جميعا يا رب. سكينه، كتصلي؟ اه، قلت لك آه. كتصلي ياك؟ مزيان، الله يتقبل. وقولي لي، هاد الراجل اللي بغيتي تزوجي به، شحال بغيتي يكون في عمره؟ هو خاصو يكون من 32 حتى 40، 41. منين؟ من 32، لا، 32، اي 33 حتى 42. من 32، من 32 حتى 42. 42 ولا 40، آه. وعندك شي مواصفات؟ عندك شي حاجه؟ عندك شي شروط؟ Bien، خاصو يكون ولد الناس ويكون راجل responsable ديال بصح. حيد عليا داكشي ديال دابا اللي كاين، راجل responsable ديال بصح. لا، اسمح لي، سيري تفرجي فيا ليه، اسمح لي. ايوا صافي، ويكون كيخاف الله، حيت لا يخافك الله راه غيتعامل معاك بما يرضي الله. طبيعة الحال، طبيعة الحال. اه، ويكون لاباس عليه، من الشروط. يكون لاباس عليه؟ ضروري. اذا ما كانش لاباس عليه؟ واش بغيت ندير بها اخويا؟ راه ما كاينوش الفلوس راه كيكونوا المشاكل. هكاك، ضروري خص يكون لاباس عليه. ضروري. هذه راه لابد، الا ما كانش لاباس عليه اش بغيتي؟ ايوا تقول هادشي، انت جاوبتي راسك. ايوا راه كل واحد، شوف، كل واحد عنده واحد الانسان، عنده واحد الاخت ديالو غيبغي يسلمها الانسان يكون ميسر باش هو يتهلا فيها ويعتني بها. على هاد السيده، انا ما كان السيدة ما كانش خدام وما عندوش باش غيعيش هاد السيده. انا قلت لاباس عليه، كلشي ولا كيكتب لك نزلها نزلها. راه هذه الحقيقه، راه ما كيبغيوش الناس يسمعوا الحقيقه. ما شوف، ما عند سوق حتى شي واحد، انت هي اللي ما كتبغيش تسمع الحقيقه، فهمتي؟ بنادم كيبغي الحقيقة هي، الحقيقة راه هي، الحقيقة راه هي. راه هو براسو غدا يجي يدخل عليه شي واحد، يدق عليه، يقول لي بغيت اختك، يقول لي فاش خدام، اول حاجة غيقول لي فاش خدام. بصح. ويقول لي خدام شي خدمة ماشي هذيك، وهي غير كنلبق من هنا ونلبق من هنا. اش غيقول؟ والله لا عطاها ليه، بالله ولا عطاها ليه. ما بقى حنا دابا كنعيشوا في واحد المجتمع التناقض، تناقض بامتياز. السيدة من حقها انها تختارو مرتاح وعنده لاباس عليه وعنده اموره اللي باش هي تعيش مزيان، من حقها. بصح. لا، هما الدراري اليوم هذا، الدراري ملي تبغيو يصبروا ولاو كيقلبوا على مصلحتهم، donc راه كل واحد خاصو يقلب على مصلحته، البلاصة اللي مهني فيها. هذاك الشيء اللي كاين اختي. الا اللي مهتم، انا كنهضر مع الناس اللي مهتمين. سكينة عندها 31 عام. قول لي بعدا، ما قلتلكش، عندك الاوراق ولا عندك الجنسيه؟ انا عندي الوراق. الاوراق. ومنين بغيتي؟ وبغيتي ما بغيتيش من المغرب؟ لا لا، bien sûr ما يكونش في المغرب. بغيتي في اوروبا، واخا. اللي مهتم بسكينة وعنده من 32 عام حتى 40 عام، شكون اللي عنده من 32 عام حتى 40 عام يكتب لي انا نطلعو. يلا، بغينا شي واحد يكون عنده من 32 عام حتى ل 42 عام، ياك قلتي؟ ان شاء الله. ها نشوفوا هاد السيد. علاش؟ اما اللي كيقول، اللي كيهضر خليه يهضر، ما تسوقيش للتعليقات دابا. وانت شكون غادي تسوق؟ راه كتبان كل واحد تيعيش حياته اللي باغي، كنعيشوا الله حياة ديالنا. يجازيك بخير. انت ملي ما كتمرضي ما كيدخل عليك حتى شي واحد القفه ولا يجيب لك الدواء. ماشي غير انا، كاع الناس راه كاع. شوف شوف، دابا حنا ولينا كنعيشوا في واحد العالم منافق، فهمتي؟ ملي غادي حتى تقول كلمة الحق ولا تقول شنو بغيتي، ناري ما مزيانش، ناري هذا، ولكن راه هذه هي الحياه. حيتاش باش غنكذب انا من ال départ وانت غتكذب من ال départ، donc راه هادشي علاش حتى شي حاجة ما بقات كتكمل. حيت انت انسان كون النهار الاول كتشوفو بهذاك الوجه وغيبقى عايش معاك بهذاك الوجه، راه كلشي بخير كاع. ما تكون انت بعدا اصلا كتطلع الناس باش غادي حتى يتلاقاو مع اللي كيقلبوا عليهم، فهمتي؟ بنادم هادي راه عادة دايره، حنا تطلع كتقول داكشي اللي عندك، يمكن تستافد، واحد اخر يمكن ما يستافدش، وهي الحياة غاده. داكشي غير اسباب. هذاك الشيء اللي كاين اختي. على اي حال، الا كان شي ولد الناس مهتم بسكينة يكتب لي انا نطلعو. نشوفوا التعليقات هنا. ماما، هذه. الا كان شي ولد الناس هنا مهتم بسكينة يكتب لي انا نطلعو. يلا بسم الله، نشوفوا التعليقات هادو. زيد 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 زيد. يلا شوفوا هاد الاخ هذا محمد. ما عندكش اخويا 1000، بغيت نطلعك اخويا، ما عندكش 1000، ما عندكش 1000، عندك zéro abonné. اسمح لي اخويا. الناس اللي مهتمين بسكينة يكتبوا لي انا نطلع. سكينة عندها 31 عام، ساكنة في الطاليان، وباغا شي ولد الناس يكون لاباس عليه، beaucoup فلوس، beaucoup العاقه. مزيان، تبارك الله. من حقها، من حقها السي، من حقها. علاش؟ يلا اللي بغيت والأخلاق، سكينة يكتب. الأخلاق. انا فهمتي؟ الاخلاق تكون عنده هي هذه. اه ضروري، ما كانش الاخلاق ما كاين والو. اخلاق، فهمتي؟ مشات ولا مشات؟ قال مشات لل connexion، قال ال connexion مشات ليها. مشات ليها ال connexion وقيلا. رشيد، شكرا اخويا رشيد، الله يحفظك، شكرا، الله يكبر بك، شكرا شكرا. ضيفونا الداعمين وضيفوا لنا الداعمات، الله يكبر بكم، شكرا شكرا لكم، شكرا. خويا ياسين، الله يحفظك خويا ياسين، الله.